تبيع بالاسم l'article، تبيع بالفوتو، تبيع بال code-barres، تبيع بال produits divers، تكتب غير la quantité ولا ال prix ولا quantité تبيع directement، تبيع بال tactile، produits divers بال tactile كيما راكم تشوفوا، اسمو، la quantité، prix d'achat، la saisie rapide. هادي ما عجبتكش هذه l'interface، تقدر تدرقها. عندك la section تاع ال favoris وال catégorisation لهنا، parfum، les shampoings، et cetera، كاع les articles اللي حبيت ديرهم favoris. صحاب les quincailleries، اللي حب la liste ما تخفاش، يقدر يشارشي directement لهنا bleu، يختار l'article و l'affichage ما يخفاش. Donc لهنا au choix، حبيت afficher un tableau au lieu باش تشارشي لهنا ومن بعد la liste chaque fois تخفى، حبيت afficher لهنا à côté في la gauche، la côté gauche، ولا تافيشي ب les images. وتقدر هنا عندك تحكم كلي في l'affichage تاعك، حبيت afficher les photos كبار، les images كبار، عندك ال texte كبير، عندك ال taille تاع l'image تكون كبيرة بزاف، et cetera. عندك دير la vente en attente، تروح تجبد vente قديمة في la liste تاع les ventes، par exemple هادية، تموديفي فيها ولا تانوليها ولا ديرلها payer. تحب تخدم بزاف بال tactile، وين تكتب la quantité لهنا directement، ولا تخدم ب la quantité avancée، par exemple كيما هذا l'article وين عندك la quantité، ال prix de vente، la remise شحال ديرلو، total directement. عندك تختار واش من prix تبيعلو به، كيما راكم تشوفوا لهنا ال prix اللي تبيعلو به، واش من dépôt تبيع منو، est-ce que هذا l'article فيه numéro série، l'unité، شحال كانت عندك la quantité وشحال راح تولي عندك la quantité، quantité d'alerte، quantité disponible من هاك كي تبيعلو ثلاث حبات. وبلا ما ننساو اهم حاجه هي l'aperçu، عندك تحكم كلي في l'aperçu اللي تامبريميه، par exemple bon 80 millimètres، l'en-tête تاعو تقدر تنحي وتزيد وتاجوتي كيما ظهر لك، وتقدر دير même la conception تاع l'étiquette ديالك كيما تشوف. تروح لهنا concevoir، تروح par exemple عندك تتحكم في l'en-tête، واش تكتب واش ما تكتبش، واش تدرق واش تخلي. Donc هذا كامل واكثر في هذا الفيديو ان شاء الله نتحدثوا عليه. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نتحدثوا على l'interface جديدة ولا la nouvelle mise à jour اللي راح تلقاوها من 4 9 0 وطلع. Donc هذوكا باش تشوفوا عندنا seulement un jour ملي لونسينا 4 9 0، دوكا après 2 jours رانا في 4 9 3. Donc باش تعرفوا بلي les mises à jour تاعنا ما يخلصوش، chaque jour كاين des mises à jour، chaque jour يلحقنا feedback من عند un client نزيدو هذيك l'option. كيما تشوفوا هذه récemment لحقتنا البارح، زدنا l'option انه تفيزياليزو les produits تاعكم هكذا بهذا le genre، ولا تزيدو غير في la ligne دير la souris عند ال produit تافيشوه. Donc هذا un exemple صغير وخفيف على واش انه la preuve انه رانا l'entreprise la plus active في le système تاع gestion de stock، d'accord. Donc نتحدثوا على اهم حاجه في البرنامج اللي هي ال page تاع ال vente. Donc هذه هي ال page اللي راح تكونساكرو 90% تاع الوقت تاعكم فيها. Donc اول حاجه نهضروا على l'interface، واش تكومبورتي، واش فيها comme éléments، ومن بعد نعطوا des exemples كيفاش تخدموا ب l'interface، d'accord. الحاجه الاولى اللي نتحدثوا عليها هي la section هذه الفوقانيه. Donc كيما راكم تشوفوا، برك نمحو هذوما les caractères. كيما راكم تشوفوا، système مقسم plusieurs sections. Donc عندكم la section هذه الفوقانيه، la section هذه la droite كيما راكم تشوفوا، à gauche plutôt، عندكم la section تاع la recherche راهي لهنا، عندكم la section تاع les produits اللي يكونوا ماجوتين plus les informations اللي راهم تلقاهم هنا لتحت. عندكم la section droite، واش حتلقاو فيها؟ تلقاو فيها les raccourcis اللي تحتاجوهم للناس اللي يخدموا بال tactile، ولا les ventes en attente راهم لهنا، plus واحد les boutons، و même هادوما les boutons واش فيهم واش ما فيهمش. عندكم la dernière section ولا l'avant-dernière section اللي هي هذه، فيها les montants تاعكم السيد شحال تسالوه وال total وال payer et cetera. وعندكم la section هذه اللي فيها les informations ولا les options اللي تقدروا ديروهم لهذه ال vente، واش من dépôt تبيعوا منو، total، remise، même عندكم système de facilité ولا ال module de facilité، d'accord. Donc نبداو بالحاجه، très bien. الحاجه الاولى نبداو ب la section هذه الفوقانيه. واش حتلقاو لهنا؟ راح تلقاو logiquement ال référence تاع ال vente باش من بعد تقدروا ترومونتيو la vente. Deuxièmement راح تلقاو les informations تاع. ال client هنا، واش من client تبيعولو. عندكم un système de recherche très intelligent، par exemple تشارشيو ZA، bon هنا en arabe، نديرو en anglais، صح نديرو en français ولا نديرو ZA. Bon نديرو غير A باش تشوفو شحال intelligent. كيما راكم تشوفو، le fait انا كليكيت le A هادي لهنا، راح افيشالي en jaune ال highlight على les clients qui comportent la lettre A. Donc ندير un espace، ندير combinaison تاع هكا des caractères ونشوف هذه la recherche شحال intelligente. Par exemple client فيه la lettre A وال numéro تاع التليفون تاعو فيه 93، donc راكم تشوفوا بلي جاب لي A 93. Donc فيه une recherche très très intelligente وين راح تساعدكم بالبزاف باش تلقاو ال client تاعكم facilement. حبيتو تاجوتو un nouveau client، تكليكو في هذا ال bouton لهنا، كيما راكم تشوفوا تاجوتو ال client تاعكم facilement. عندكم le nom، le prénom، nom de famille، téléphone، l'email، عندكم type de prix اللي تبيعوا له، est-ce que gros ولا détail، عندكم solde initial، est-ce que عندكم un crédit illimité ولا لا، ال dépôt اللي تبيعوا له ولا تابعه ليه ذاك اليوم، parce que قادر يكون عندكم plusieurs dépôts وماكش حاب ال client هذا يبان لك في dépôt خاطي، d'accord. L'activité تاع client، statut تاعو، عندكم ال mot de passe. هذه حاجه بزاف شابه زدناها اللي هي ال e-commerce. Le fait تعطيلو un mot de passe يولي يقدر من بعد هو يدخل يدير عليك une vente، mais bon ما يشوفش صوالح تاع les clients الاخرين وما يشوف صوالحك انت personnel، يشوف صوالح تاعو هو، les transactions اللي يديرهم معاك، les crédits اللي معاك، et cetera، d'accord. لهنا les détails، donc هادو هنا ماهوش modifiable هذه la section. لهنا هنا تشوف واش خلص كاع يتيك واش راك تسالو، d'accord. Donc لهنا ديرو est-ce que entreprise ولا ماشي entreprise، le genre تاع ال client لهنا، est-ce que homme ولا femme، et cetera، les informations supplémentaires، l'adresse، NIF، NISS، et cetera، وإلا client facilité، les informations اللي تدخلهم باش تبيعلو بال facilité، وعندك les contacts تاعو، d'accord، واتساب، social media، et cetera، باش تفتحهم directement الا حبيت. Par exemple كش نهار تبعثلو في la page ولا تاجوتيهم facilement، d'accord. Donc هذا ال bouton اللي حداه باش تموديفي client directement، هنا باش تاجوتي تخرج la page فارغه، واللي حداه باش تموديفي. Par exemple اخترنا زكي يوسف، حبينا نموديفيو، نشوفو les informations اللي تعمرو. كيما راكم تشوفوا les informations كاع اللي هضرنا عليهم راهم هنايا، d'accord. Une fois تختار le client، ال groupe de prix راهي juste تحتها، est-ce que تبيع له gros ولا détail، سما les prix اللي تشارجاو لهنا يتشارجاو على حسب ال groupe de prix. Donc ال client اذا انت درتو gros ولا détail راح automatiquement تسيليكسيونا. Par exemple client passager راح تبيع له ب détail، محمد هذا gros وهي رايحه، هذا ال تبيع له détail وهي رايحه. Donc حنا نديرو client passager ونخدمو به، d'accord. Donc la section هذه gauche هضرنا عليها، تقدر même تبدل la date تاع ال vente تاعك، دير واش من date حبيت تبيع له، دير له la vente، très bien. Donc la section الفوق à droite راح تلقى ال montant تاعك، ولا هنا باش تموديفي ال vente، parce que une fois تفاليديها لازم تعاود ديزاكتيفيها باش تموديفيها. عندك l'accès ال paramètres تاع ال logiciel، très bien. كيما راكم تشوفوا هذه ال bouton تكاشي بها la section كاعيتيك، وهذه ال bouton كيف كيف تكاشي بها la section كاعيتيك، très bien. Donc نهضروا على la section هذه اللي في ال milieu. هذه la section هي اللي حتمكنك انه تسكاني l'article. Par exemple تشوف un article هكذا، كليكي entrée، يجيب directement l'article. نتوما يكون عندكم في le cas تاعكم راح يكون عندكم lecteur code-barres. Le fait كي تسكاني تعاود تسكاني، la quantité تزيد كيما راكم تشوفوا، d'accord. Donc الحاجه ال deuxième هي la recherche لهنا. Bon لهنا تقدر نفس الشيء تسكاني بال code-barres، mais هذه elle est mieux appropriée ولا مناسبه اكثر انه دير la recherche بالكتيبه. كيما راكم تشوفوا نفس الشيء كيما قلنا الساعه، la recherche avancée، تكتب A يروح يدير la sélection وين يلقى A. Par exemple نديرو une recherche rapide، A ومن بعد نديرو plus 3500، شو يدير؟ يجيب لك اللي فيهم A و 3500، وكون دير moins 4000 ينحي لك كامل les articles. Bon هنا ينحي لك كل شيء، moins 150. كما راكم تشوفوا انا واش حبيت؟ حبيت كامل les articles اللي دايرين par exemple 3500 دينار وما فيهمش 150 ml. واش ندير؟ Moins 150، يجيب لي كل شيء à part هذيك la lettre 150. Par exemple كون نحي كل شيء، ندير moins 150 ml، يجيب لي كامل les articles à part هذاك l'article اللي ما فيهش 150، اللي فيه 150 ml. Donc le fait تختاروا un article، عندكم لهنا واش تقدروا ديروا؟ تقدروا تتحكموا في la taille ولا largeur ولا la hauteur، même la taille تاع la police تاع l'affichage. Par exemple كون نديرو 11 ولا 10 ولا 12، نديرو enregistrer. تشوفوا لهنا les dimensions كبروا. Donc هذه feedback ولا اضافه زدناها تبعا لطلب من عند احد الزبائن، وكثر خيره، parce que حنا اي هذا ال logiciel مخدوم منكم وليكم انتوما، d'accord؟ حنا وسيله برك باش نجسدوا لكم الافكار تاعكم، d'accord؟ Donc كيما راكم تشوفوا لهنا باش تحكم في les dimensions، لهنا باش تفلتري غير les produits les quantités تاعهم positif ولا égal à zéro ولا négatif، d'accord؟ Donc كامل les articles اللي عندي quantité positive. عندك la catégorie تاع les articles، عندك la sous-catégorie و la famille، d'accord؟ Donc نختارو un article، كيما راكم تشوفوا راه تزاد، d'accord؟ Donc حنا عندنا في ال système واحد الخاصيه تخليك مور لي تسكاني l'article انه عندك ثلاثه les possibilités، كيما ال supérette par exemple، ورا لي سكاني l'article toujours ال curseur تعاود ترجع له لهنا ولا لهنا باش يبقى غير يسكاني، ولا حاب يزيد la quantité يكليكي plus ولا يكليكي moins، d'accord؟ كاين اللي يقول لك لا، انا مور اللي نحب نسكاني ال curseur يديني لهنا لداخل direct هنايا باش نكتب، بعد نكليكي entrée يطلعني directement، d'accord؟ Donc حنا وين تاكتيفي هذه l'option؟ لهنا تروح لل plus وتروح لهنا لتحت، كيما راكم تشوفوا هنا تقول باللي اذا فوت l'article عاود طلعني للسكانر، معناتها يعاود يطلعك لهنا ولا لهنا، tout dépend راك. الا كنت في ال F1، ال système تاعنا intelligent، الا كنت في ال F1 يعاود يرجعك في ال F1، اذا كنت تخدم بزاف بال F2 يعاود يرجعك لل F2. Donc وين تكون يعاود يرجعك، d'accord؟ نروحو ل le cas وين تختار يديك la quantité. Donc نحيو هذا l'exemple، نعاودو نديرو souris par exemple. Remarquez بلي يديني la quantité automatiquement، نكتب 2، c'est bon، كيما راكم تشوفوا، d'accord؟ Donc هذه حاجه deuxième. حاجه troisième، يقول لك لا، كاين اللي حاب يافيشي هذه l'interface تاع la quantité avancée باش يكتب par exemple 3، يكليكي entrée، يكتب ال prix de vente par exemple، يحسبوا له 3800، la remise، entrée. كما راكم تشوفوا هذه كنت اكتيفيها لهنا تحت كيف كيف، تروح troisième option، quantité avancée. Le fait تختار par exemple l'article souris، يافيشي لك directement l'interface تاع la quantité avancée. Donc حنا كوفرينا كامل les scénarios ولا كامل انواع les magasins في logiciel واحد، في بلاصه ما نخدمو كل واحد نخدمو l'interface تاعو، كوفرينا كلشي في une interface وحده. كما قلنا، كما العاده، حبيت تنحي هذه تنحيها facilement، d'accord؟ درنا لكم la recherche ثاني لهنا اذا حبيت par exemple، parce que كاين اللي حب انه les articles ديما يبانو، parce que علاه قلنا لهنا une fois تسيليكسيون l'article تاعك l'interface تخفى كما راكم تشوفوا، mais لهنا لا، لهنا كي تشارشي par exemple تختار هذا ولا تختار الاخر، la liste تبقى تبان. Par exemple كيما صحاب les quincailleries وين عندهم par exemple un client يجي يدي référence تاع كاش article ويدي منه خمسه les références، تسمى هو le fait يكتب par exemple مانيش عارف كاش حاجه، يخرجوا له خمسه، يديهم كاع يتيك. C'est pas la peine يبقى يعاود يكتب la recherche à zéro، يبقى chaque fois يعاود كتيبه à zéro. هنا ال texte يبقى مسوفغاردي وال résultat تاع la recherche يبقى مسوفغاردي، ما عليه غير يكليكي فيهم كاع يتيك، يكليكي في هذوك اربعه ولا خمسه les articles، شغل خرجت له هكذا، يكليكي هكذا. Bon، هنا ندير quantité avancée، نحي هذوما les articles باش نوريكم لهنا باش directement يكليكي هكذا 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 وهي رايحه. فهمتوا المعنى؟ هذا واش فيها ال système de recherche، d'accord؟ Très bien. واش عندنا تاني؟ عندنا قلنا اللي حاب يشري ولا يبيع produits divers، par exemple بيض ولا مطلوع ولا مش مسيزي هذاك l'article، يكتب par exemple 200 دينار، يكليكي entrée، يكتب tiret 200 دينار fois خمس حبات، كليكي entrée. هنايا حبة وهنا خمس حبات، يكتب 200 دينار fois خمسة. هنا يكتب بيض، ما تجيش produits divers، تجي بيض. Donc هذا le terme produits divers راكم تشوفوا فيه يقدر يتبدل par défaut في ال vente. دقيقة برك نقول لكم وين جاية. نروحو لل produit لهنا، كيما راكم تشوفوا la section générale، ومن بعد juste après وين نروحو نلقاوها لهنا nom de produit divers، نسموها divers، تسميها كيما ظهر لك باش ديما تولي تخرج لك divers. كيما هنا راني مسميها divers، انت تقدر تسميها produit divers ماشي divers، ولا تسميها منتوج سريع ولا كيما ظهر لك. Donc vraiment عندنا système وين الطريق اللي تروح معاها يقول لك باللي كاينه وتمشي وكل شيء، زعما على حساب شا تحتاج، d'accord؟ سما يمشي معاك وين ظهر لك، d'accord؟ Donc نحيو هادو les articles ولا نقدروا انوليو directement la vente من هذه لهنا، bouton annuler، ولا نديروها en attente. قلنا بلي هذه la section فيها des raccourcis rapides، نديرها en attente، بعد نروح ال vente في ظهرها ولا جديده ومن بعد نولي ليها، d'accord؟ عندنا تاني خاصيه انه نبيعو بالميزان. Donc le fait par exemple كي تختار هذا الروز بسمتي. روز بسمتي par défaut مخدوم بالكيلوغرام. Par exemple واش دير؟ تكليكي deux fois، deux fois تكليكي deux fois، يخرج لك la fiche تاع ال produit. لهنا نصيبو بلي روز بسمتي effectivement c'est un produit اللي يتباع ب l'unité kilogramme و l'unité par pièce، معناتها بالكيلو. شحال داير؟ 35 الكيلو، d'accord. Le fait ولا هنا automatiquement كي دير unité divisible راح تخرج لك لهنا divisible، معناتها هذا produit يتباع بالميزان. Le fait كي نحيه نعاود نديرو، par exemple نقدر نكتب directement السيد شحال دا، par exemple دا عليا 70، 700، automatiquement تحسب بالكيلو. راكم تشوفوا لهنا كتبت 700، لهنا quantité تبدلت automatiquement، ولا نكتب 4 كيلو، ال total يتبدل automatiquement. علاش هذه تفيدكم بزاف؟ Parce que par exemple صحاب الكاشير ولا الكاشير انت قادر تبيع له، ما تقدرش تكتب له 2.5 كيلو ولا صفر فاصل. الكاشيرو كامل ماذا بك تكتب له شحال بعت له، 10,000، 15,000، 7000، 6000، وهذوك الميزان تاعهم قادر يطيح ب la virgule. سما عطيناك la possibilité باش تكتب لهنا شحال بغيت تكتب ال montant total، ولا تروح تكتب la quantité. Par exemple واحد قال لك عطيني 2 كيلو، شغل باينه la valeur تاعها، تكتب زوج، راك فاهمني؟ تسمى هذه هي زعما حسابها كيفاش راه مخدوم، d'accord. ولا كاين l'interface spécialement تاع la balance، هاي هنا تكليكي فيها. هذه زعما الا حبيتي دير un écran في ال côté الكاش، par exemple boucherie ولا، وهذاك l'écran ما يحتاج والو à part هذه l'interface، يحتاج غير ديال l'interface، يدخل ليه ال client، يكليكي هنا، يكتب شحال باع له ال poids ولا شحال باع له ال montant، d'accord. ولا ال système تاعنا بزاف intelligent، تشري une balance intelligente، راهي تتباع la balance intelligente Rongta ولا ال A-Class. تروح la balance، تاكتيفي واش من الموديل عندك، ال A-Class ولا ال Rongta. انت le fait، bon، quelle que soit l'interface، هي هذه la quantité avancée، انت le fait تحط l'article و l'interface هذه تكون مفتوحه، يجيب لك الميزان automatiquement. سما تتهنى كاع من الميزان، المشكل تاع الكتيبه. ولا même من لهنا، le fait انت تحط الفاكهه تاعك ولا اللحم ولا الخضره في الميزان، تنجاب automatiquement، تتحط la valeur لهنايا، معناتها في 2 كيلو تنحط 2 كيلو. زدنا لكم une option très intelligente تاع les modèles تاع l'impression. Donc كاين هذا الباين 57 45 ولا 40 20، معناتها الناس اللي يحبوا l'étiquette simple، كومباكتينا كاع هذوك القيم درناهم في ticket صغير. ولا عندنا هذا ال ticket اللي صحاب الذهب وكامل يخدموا به، d'accord. كاينين des clients فاللي قال لك انا في بلاصه les épiceries ولا اللي يبيعوا les épices، قال لك في بلاصه ما نافيشي له par exemple 350 mille كيلو ولا 350 دينار، نافيشي له ب 500 غرام ولا نافيشي له ب 250 غرام ولا ب 100 غرام ولا ب 50 غرام، معناتها 100 غرام ب 35 دينار، باش القيمه ما يستغلهاش client. Donc هذه تلقاوها غير عندنا. كما راكم تشوفوا اخترنا l'affichage بال 100 غرام، ومن بعد تدي هذوما les valeurs تروح تلصقهم في les produits تاوعك، باش ال client كي يدخل يسيب باللي par exemple هذا épices راس الحانوت ولا 35 دينار ل 100 غرام، خير من يشوف 3500 par exemple الكيلو ولا، d'accord. Donc هذا exemple خفيف ظريف على واش كاين في ال logiciel، d'accord، من ناحيه الميزان. Donc مازلنا الفيديو طويل، نشرحو كاع يتيك باش كي تتفرج هذا الفيديو تكون عندك قناعه باللي ال logiciel هذا هو احسن اختيار تقدر تديه، بحال نقطه الى السطر، d'accord. Donc هضرنا على هذه. Clic droit ما هضرناش عليها. تقدر، bon، تقدر plusieurs produits تختارهم هنايا، تكوشي كيما راك تشوف لهنا، روح لهنا تكوشي هذه ولا هذه وتابليكي عليهم الزياده ولا النقصان، par exemple plus باش تزيد la quantité ولا moins باش تنقص. تقدر تفان كيف كيف تابليكي لهم remise، définir prix unitaire، كيما ظهر لك. La fenêtre تاع quantité تابليكا لهم في زوج. بزاف les options تقدر ديرهم. Donc clic droit كيما راكم تشوفوا معمره les options اللي راح يساعدوكم نتوما بالبزاف، d'accord. Donc هضرنا على، donc ال coulissage نفس الشيء. ال coulissage par exemple جاك هذا client ولا هذا tuyau par exemple، حاب يدي عليك بالمترا ولا حاب يدي عليك une pièce complète. Une pièce complète يجي فيها 100 متر. اذا حاب يدي بالمترا كيما راكم تشوفوا يدي 10,000 للمترا، متر وحده ب 10,000. اذا حاب يدي une unité complète كما تشوفوا دايره 800,000 ل 100 متر، هي نفس ال prix اللي درتو لهنا. كي يدي عليك 100 متر شحال دايره؟ Donc ال système تاعنا intelligent، يجي واحد يدي عليك متر تحسب له بالمتر شحال يدي عليك، bon بالمتر لهنا ماشي بالكيلوغرام، يدي عليك بالمتر تبان له بالمتر شحال، 10,000 للمتر. يدي عليك 2 متر، 3 متر، 4 متر، 5 متر، ما يهمش، 5 متر 50,000. D'accord. Donc عفسه بزاف intelligente زدناها تاني، اللي هي l'ancienne quantité, nouvelle quantité، ولا كي تروح عند ال prix de vente, la colonne، زعما نقولوا حداك un client ماكش حاب توريلو شحال شريتها، واش دير؟ تروح le fait دير la souris لهنا، تروماركي واحد la valeur تجيكم لهنا تحت. Le fait تحط la souris يبان لك شحال شريتو وشحال تقدر تبيعو. D'accord. Le fait تحط la souris عند هذه la colonne راح تخرج لك la valeur. قلنا لهنا ركزوا معنا برك، راني حطيت la souris كما راكم تشوفوا لتحت راح تبان، ولا تبقى مكليكي contrôle وتروح دير ال curseur تاعك عند n'importe quelle ligne، automatiquement هو يافيشي لك لهنا. تبقى مكليكي contrôle وتروح عند la ligne، يافيشي لك شحال ال prix d'achat وشحال la marge من بالقيمة ال pourcentage وبالقيمة valeur. D'accord. Donc هذه حاجة واحدة أخرى، زدنا لكم deux raccourcis كيما راكم تشوفوا فيهم لهنا، espèces ولا à terme، باش تخلص directement، parce que حنا ال paiement كيفاش صاريلو؟ لازم تكليكي لهنا لداخل ومن بعد تروح تكتب ال montant تاعك شحال عطالك، ولا تروح ديرو à terme، معناتها تجوزو à terme هذا ال montant، معناتها مش خالص. D'accord. Donc نحو شويه les articles باش ال montant يجي حاجه simple. D'accord. كي دير le fait انت تكليكي لهنا، par exemple client عطالك 3000 دينار، هنا يكتب لك شحال ترد له الدراهم، 800 دينار. Donc الخدام الا ما يعرفش يحسب ولا، c'est facile، عطالو 3000 يكتب 3000 ويكتب شحال ال système يعطيك شحال يرجع له. عطالو بال moins، وثاني كاين l'option هذه ajouter هنايا à la balance. واش معناتها؟ معناتها كاين client وين par exemple عطالك 8000، هنا كي تكليكي monnaie هذيك تولي ناقصه من الحساب ولا في ال solde تاع client، بمعنى دوك ال client راه يسالك بصح هذوك الدراهم تشدهم، parce que كان اللي يقول لك اسمع شدهم ومن بعد كي يدخل هذاك l'article خليه على جهه، يعطيك هذيك الزياده، فاهمني؟ ولا تعاود تردها، تكليكي لهنا تعاود تردها. معناتها كي ما تكليكيش تعاود تردها له صرف، هو يدي غير واش يحتاج، يدي 2200 وانت ترجع له 800. واذا كليكيت garder la monnaie هذوك الدراهم يقعدوا عندك. D'accord. يخلصك un montant قل من ال montant اللي طاح 2000 دينار، تشوف تروماركي باللي خصاتو 200 دينار تنزاد في الكريدي تاعو، نديرو ال solde تاعو جديد. D'accord, très bien. عندنا تاني في l'impression، donc l'aperçu هضرنا عليه باللي كان هنا l'impression personnalisée، تقدر تختار ال ticket اللي بغيت imprimer، A4, A5, 80 ملم اللي يظهر لك. كان عندنا كاع les formats d'impression. Donc كان عندنا les étiquettes، كاين des étiquettes spéciales تاع les bijouteries دومونداهم، facture, facture pour format, et cetera. Donc ال système تاع les factures راه هنايا هو en tout cas consacré هنا برك. زدنا لكم l'option باش تقدر تامبريمي له facture de route ولا رانا زدنا لهنايا، ولا تقدر تاجوتي même modèle تاعك جديد وتديزاينيه وتكونفيغوريه كيما ظهر لك. D'accord. تقدر تنحي les colonnes اللي ما يساعدوكش هنا. Bon, هنا تكاشي les colonnes واش من référence. Bon, كيما هذا l'article ما فيش référence 80 ملم، بصح كيما les bons كبار فيهم 80 ملم. D'accord. Donc هذا هنا ما نحتاجوهمش. Très bien. Donc واش بقى؟ نروحو la deuxième section. Très bien. Donc نهضرو على حاجه وقت اخرى، انه بزاف des clients يحبوا يبيعوا ب la remise. Système تاع la remise ولا التخفيضات، c'est assez simple، وين انه تروح juste عند ال prix de vente ولا تروح la remise كيما ظهر لك. تروح عند ال prix de vente كيما راكم تشوفوا لهنا، ال prix unitaire هو toujours يبقى، يا تكتب la remise شحال بغيت دير ولا تروح تكتب شحال راك بغيت تبيع له. Par exemple كيما هذا l'article داير 200، حاب انا نبيعو له 150، كما راكم تشوفوا la remise automatiquement تكالكيلا 150. D'accord, très bien. نعاودو نرجعو على 200، la remise تولي zéro. ولا حاب دير une remise globale, par exemple remise تاع 200، automatiquement تندار لل système ولا لل vente كاع يتيك la remise تاع 200 دينار كان 2200. D'accord. Donc هذه حاجه، l'option هذه هنايا كيفاش دير la remise globale، وهذيك كيفاش دير la remise في ال montant تاع chaque article. دوكا un autre scénario وين un client جاك ودى عليك سلعه من قبل. هذيك السلعه par exemple دا عليك trois articles، دا عليك souris, clavier وما على باليش دا عليك بارفان. واش حب يدير؟ حب ال client يرجع article ويزيد زوج. واش درنا؟ في بلاصه ما تروح، surtout صحاب ال supérette، رانا مركزين عليهم بزاف، هي ال système يخدم كاع يتيك، بصح ال supérette هما اللي نعطيو به l'exemple باش يولي شغل كلشي يبان facile وتتوضح الفكره. جاك un client حاب يرجع article ويدي زوج، واش دير؟ نقولو حاب يرجع la souris ويدي clavier و parfum. دوكا هكذا رايح تبيعهم له كاع يتيك. واش دير؟ كاين deux modes لهنا كيما راكم تشوفوا، F11، F12. ال F11 ça sert انه تكليكي في l'article plutôt، تكليكي F11 ولا تكليكي لهنا، la quantité تولي بال négatif. واش معناتها؟ كنت نحي la souris هكذا، تعرف بلي هذا راه retour. كيما راكم تشوفوا، هذا راه retour، بمعنى دروك هذا في بلاصة ما يديستوكا راح يتستوكا، وفي بلاصة ما دراهمو راح ينقصو راح يزيدو، في بلاصة ما دراهمو راح يزيدو، راح يخرجوا لكم la caisse، d'accord؟ Donc في بلاصة ما كنا راح نربحو 4000 و 4000، 12000 دينار، واش راح نربحو؟ هذه 4000 راح ترجعها لهم la caisse، ما عندكش، راح تربح 4000 وحده برك، هذه 4000 دينار، d'accord؟ Donc هذه l'exemple كيفاش دير retour. كيفاش تانيلي؟ تعاود تكليكي لهنا فيه، صح، très bien. دوكا نقولوا باللي السيد هذا رجع لك بزاف les articles، رجع لك ثلاثة ولا، ما تقدرش تروح لهنا ومن بعد تروح F 11 ومن بعد تكليكي في ذا F 11 ومن بعد في هذا F 11. لا، واش درنا؟ زدنا l'option mode retour. Le mode retour، le fait activer، donc نعاودو نحو هادو، نحوهم en tant que retour. كي تاكتيفي le mode retour، تشوف هذه l'interface رجعت بالغوش، معناتها بالاحمر، معناتها لهنا اي article راح تجوزو راح يخرج en tant que retour. نديرو كيفاش؟ La souris راح تروح retour، clavier retour، parfum retour، parfum هذا retour. Remarquez باللي لهنا كي تكون عارف باللي راح ترجع من عند السيد كاش خمسة ولا ستة les articles، تاكتيفي ال mode retour، ومن بعد par exemple عنده des articles حاب يديهم، تنحي ال mode retour، تدخل تبيع له عادي. كما تشوف، هادو بعتهم له، ساهله مهله. شوف، ما راحش تلقاو هادو ما les options مخدومين بهذه الطريقة في logiciel من غير ال logiciel ديالنا. نكملوا l'exemple تاعنا، وين دروكا نكسبليكو les options تاع ال plus. ال plus واش راح نلقاو؟ Le fait ندخلوا ليها لهنا لتحت، هنا نختاروا l'emplacement commercial اللي حنبيعوا للسيد منها، d'accord؟ دوكا نهضروا على هاد ال scénario très spécifique. نقولوا بلي un client، وين هذاك ال client كي بعت عنده client واحد اخر يخدم معاه. هذا l'exemple وين جانا؟ جا من عند واحد يخدم la quincaillerie. Quincaillerie، généralement كي يخدموا مع ال plomberie ولا، واش يصرى؟ يجي هذاك ال plombier يدي من عندهم ال bon، ما يخلصش. Bon، quincaillerie يكونوا يعرفوا هذاك ال plombier. واش يدير؟ ما يقدروش يعرفوا كاع، parce que كان اللي يبغوا يخدموا يتحاسبوا بال bon. Donc قادر هذاك ال plombier عنده خمسة ستة les bons في نفس النهار. Donc au moins باش يعرفوا باللي يقولوا اسمع، جيت نخلص ال bon تاع هذا ال client، d'accord؟ واش يدير؟ يكتبوا le nom تاع ال client لهنايا، par exemple زكي، محمد، et cetera. ديروا ال vente تاعكم، يدير ال vente، par exemple يختاروا يبيعوا له par exemple ها clavier، souris، d'accord؟ Client passager. حنا ما نديروش client passager، نديرو client جديد نسموه plombier. معليش، نديرو plombier، d'accord؟ Numéro téléphone نخلوها vide كيما راهي، نبيعو له détail. نروحو نديرو ال client تاعنا اللي درناه plombier، d'accord؟ Donc logiquement 8000 دينار، ما راناش نسالوه دراهم، سما هنا sous-total تاع 8000، total 8000، payé zéro، d'accord؟ و client درناه زاكي، باب الزوار، AADL، باش AADL تكتب هكذا، très bien. نديرو valider، نديرو بلي خلصنا السيد à terme، انت مش مخلص، ولا نديروها منها directement à terme. كما راكم تشوفوا، ال bon validé، زكي باب الزوار، راه le reste تاعو 8000 دينار. دوكا le fait نروحو لل vente لهنا، نهبطو نروحو les ventes تاوعنا، d'accord؟ راح نشوفو la liste تاع les ventes، نرافريشيو، نلقاو بلي هذه la vente اللي درناها دوكا 8000 دينار، راهي خالصة 0 دينار وباقي لها 8000 دينار، d'accord؟ واش نديرو؟ نحوسو على la colonne تاع pour client، شكون هو ال client؟ Donc هنا مكاش. الا ما لقيتوهاش، تروحو la colonne، ديرو pour client، تحطوها par exemple لهنايا، client، pour client، d'accord؟ وراح تلقاو لهنا. تقدروا دوكا واش تشيرشيو client plombier لهنا. شكون plombier لهنا؟ نقولو تسموه plombier. ومن بعد لهنا، اذا هذاك ال plombier باسمو عنده بزاف les clients، تشيرشو زكي باب الزوار، d'accord؟ Donc c'est assez facile. ولا تقدروا تشيرشو منها directement plombier زكي باب الزوار. لهنا قلنا بلي la recherche تاعنا تروشيرشي لك في كامل les champs en même temps، d'accord؟ كيما راكم تشوفوا، شرشات لنا في client، شكون هو، même l'utilisateur اللي دار ال vente وشرشات لنا فيه. Donc هذه l'option درناها للناس اللي يحوسوا يعرفوا ال client تاع هذا ال client اللي دار عليه ال bon. Donc كيما la quincaillerie et cetera. Donc نديرو nouvelle vente. هذاك déjà راه لقيناها بلي لهنا ال vente هذيك راهي parce que كنا موديفو في ال vente هي تاع 8000 دينار. D'accord, نروح نديرو nouvelle vente. دوكا نهضرو على ال produit dupliqué. هنايا نقولو عندك deux articles, حبه par exemple بعتها normal, le fait كي تعاود تكليكي يعاود la quantité تنزاد automatique, mais انت عندك حبه وحده اخرى ما باليش بالك فيها la date ولا فيها défaut ولا تاكتيفي ال produit dupliqué وتروح تكليكي في l'article, واش يصرى؟ هذاك l'article ينزاد في une ligne séparée. تقدر تبيعها ب remise ب 3000 دينار par exemple وتنزاد لك عادي. تحب تعاود تكليكي ينزاد toujours séparé اذا ما ديزاكتيفيش l'option تاع ال produit dupliqué. تسمى تقدر dupliquer une infinité de fois. ماشي par exemple, imaginez عندك انت 3 articles كل وحده بسومه, ماشي شرط انه تبيع له حبه و deuxième وثالثه نفس ال prix تاع ال deuxième, d'accord? Donc هذه الحاجه اللي très importante. الحاجه اللي importante ما هضرناش عليها اللي هي ال codification تاع les colonnes. نقولوا عندنا 3 articles, عندنا هذا وهذا وهذا. Donc هذه بالمناسبه نشكروا مسيو شافع بشار يخدم cosmétique, donc شافع cosmétique ولاية بشار اللي عطانا الفكره تاع ال codification, quel que soit l'unité ولا même, parce que même لهنا كي تختار carton, remarquez بلي codification تاع la colonne unité تتبدل باش تعرف بلي هنا بعت له est-ce que بالحبه ولا بالكارطون ولا بالباليطه. سما codification tout dépend l'unité اللي مختارها, d'accord? واش نديرو؟ نحكمو هذا l'article نبيعوه بالفايده 1,7 مليون ولا شحال مكتوبه 1 مليون 700. هذا l'article نبيعوه ب 2000 دينار مع العلم انه هذا l'article مشري ب 2000 دينار. روماركيو بلي la colonne, la ligne رجعت كاع ب l'orange. وهذا l'article نبيعوه ب 1500 دينار مع العلم انه مشري ب 2000 دينار, d'accord? Donc هذا مبيوع بالخساره ب 500 دينار. يقول لك vous pouvez pas vendre هذا l'article gamer parce que مشري ب 200 2000 دينار. Est-ce que راك حاب تبيعو, oui ou non? Parce que نقولوا بلي عندك فيه la date ولا كش ما صرا. Donc لهنا نقولوا oui. Remarquez بلي كي نروحو يقول لك بلي هذه la ligne راهي rouge parce que راك بايع بالخساره, هذه la ligne راهي orange ما كدي حتى فايده, zéro دينار فايده, parce que انت راك شاري ب 2000 وبايعو ب 2000. كما راكم تشوفوا لهنا لتحت مشري ب 2000 ومبيوع ب 2000 وهذا l'article بالفايده. Donc هذه l'option تاع codification اللي عندنا تخليك تعرف la ligne تاعك est-ce que راك بالخساره ولا بالفايده. Donc هذه حاجه بزاف utile راح تفيد بزاف ناس باش يعرفوا روحتهم واش راهم يديروا في الحسابات. نحو هادو les ventes ولا نحو هادو les articles. ال système تاع l'impression تاعنا فاني اللي très intelligent. Le fait تختار لهنا par exemple تخدم بال A4 ولا ال A5, لهنا دير valider. Bon, ما ندير حتى article, دير valider لهنا, automatiquement يجي enregistré. Par exemple دير A5 يتونجسترا بلي راك تخدم بال A5, المره الجايه c'est pas A5, donc ما تبقاش chaque fois تبدل. وحاجه واحده اخرى, client passager ما تقدرش تخلص une somme négative parce que يقول لك باللي هذا client passager لازم تسوفغارديه. Donc هذه un check درناه باش ما الخدام ما يغلطش ولا toujours un client passager لازم تخلص ال montant global باش ما يصراش problème في الحساب ويروح لك ال client هذا شكون. عندك un tiroir caisse وحبيت تخرج la caisse, donc c'est assez facile. لهنا هذا ال bouton تاع tiroir caisse, واش دير؟ الحاجه الاولى اللي ديرها انه مور اللي تشري un tiroir caisse ما يهمش انه مبرونشيه directement مع l'imprimante parce que يجي فيهم une fiche RG 11. Donc يا تروح لهنا tiroir caisse, تروح لهنا l'option tiroir caisse تحت ال section matériel, تلقى est-ce que تاكتيفيه ولا لا. ال mode de connexion, est-ce que via imprimante عندها بال RG 11 ولا شريت tiroir caisse هذو جدد modernes ويجي فيهم type normal, type A معناتها USB عادي. لهنا تشوفوا راك مكونيكتيها انت. Le fait كي تكونيكتيها راح تخرج لك في ال système est-ce que راهي COM 1 2 3 حتى ل 10 11 12 ما يهمش, هذوما ما توشيهم généralement. لهنا تكليكي tester le tiroir caisse. Bon, كيما لهنا ما عنديش aucun tiroir. Le fait par exemple كاين اللي حب une fois imprimer ولا une fois يدير payer يخرج tiroir caisse automatiquement, d'accord? Donc لهنا vitesse de transmission, واش دير؟ Le fait تخلص تقدر دير automatiquement tiroir caisse يخرج ولا تخرجو انت manuellement تكليكي لهنا. Donc ما عندي حتى tiroir caisse. Donc هذه فيما يخص ال tiroir caisse. Donc ديفينيه شنو هو, est-ce que connexion directe ولا indirecte, ومن بعد في ال paiement est-ce que يخرج ولا ما يخرجش. Option تاني بزاف intéressante اللي هي l'impression. دوكا par exemple شريت une liste تاع بزاف les articles، ما تقدرش من بعد مور اللي دير l'achat ولا la vente تروح manuellement t'imprimer ب l'article. واش دير؟ مديوره bon في la vente ولا في l'achat، تقدر دير imprimer la sélection، معناتها واش راكم sélectionné t'imprimer، ولا تختار l'option كيما راكم تشوفوا لهنا imprimer la sélection avec quantité. واش معناتها؟ معناتها لهنا هذا l'article par exemple souris هذه كيما راكم تشوفوا la souris la quantité تاعها زوج، هذه حبه وهذه زوج وهذه حبه. Donc لهنا هذه l'option avec la quantité معناتها ي imprimer لك من chaque produit على حساب شراك شاري ولا شاك بايع، زوج حبات حبه زوج حبات تاع étiquette، d'accord. ولا تقدر دير aperçu وتشوف les étiquettes تاعك كيفاش يخرجوا، la quantité الا حبيت لهنا تزيد la quantité كيما ظهر لك، تنقص ولا تزيد في les dimensions تاع ال font تاعك. تقدر تبدل l'article اللي حاب t'imprimer هم. Donc هنا automatiquement sélectionné كيما راكم تشوفوا. Est-ce que t'imprimer بال catégorie ولا بال section، تختار l'imprimante تاعك اللي بغيت imprimer بها كيما راك تشوف لهنا imprimante Q80K، و l'imprimante تقدر définir ها من ال système. لهنا est-ce que t'imprimer gros ولا détail، واش من prix t'imprimer ولا t'imprimer على حساب شرا مديوره من la vente. لهنا l'étiquette اللي حاب t'imprimer بها، عندنا بزاف les formats d'impression وما يخلصوش، chaque fois نزيدو bijouterie. لهنا QR code الحانوت تاعك اللي ديه ال magasin، عندنا ال format هذا اصحاب l'informatique زدنا لهم، عندنا ال bijouterie اللي عندهم l'étiquette اللي تغلق، عندنا هذا اللي حب عنده par exemple PC ولا يدير caractéristiques تاع ال PC تاعو يلصقهم فيه، وبزاف بزاف les formats اللي chaque fois رانا نزيدو فيها، d'accord. Donc هذه فيما يخص l'étiquette و l'impression تاع les étiquettes. عندنا module facilité اللي من بعد نتحدثوا عليه، le fait activer ال mode facilité يتبدل ال couleur، عندك l'échéance، nombre de jours du mois، date début، date fin. Par exemple الا انت تبيع détail ومنين ذاك يجيك واحد facilité، بلا ما تبدل logiciel وبلا ما تبدل la fenêtre et cetera، تقدر تبيع له cash و facilité facilement بال logiciel تاعنا. عندك module de réparation، ما تقدر تبيع وتقدر ت réparer. Le fait تفتح module de réparation يخرجوا لك واش ت réparer واش ما ت réparer ش، d'accord. عندك les paiements تاع client حط remarque هنا، les remarques، l'expédition اللي حبيت تبعث له سلعتو. وهادو لهنا تاع ال favoris ما هضرناش عليهم، تقدر ت ajouter des produits favoris. Par exemple لهنا Lacoste، ajouter par exemple article واحد اخر نقولو clavier، ajouter. Le fait دوكا ن rafraîchir la page، نروح لل favoris، نصيب بلي clavier راه ت ajouta في ال favoris، d'accord. Donc généralement هذا هو واش كاين هنا في ال POS. Chaque fois رانا نزيدو صوالح اضافيين. على العموم هذا نقدر نقول لكم بلي افضل برنامج تسيير في الجزائر اللي répondre على كامل les besoins وفيه كامل واش يحتاج ال client باش يتهنى من مشكل تاع البيع والشراء، suivi تاع stock، ال crédit تاع ال client et cetera، d'accord. Donc هذا ال logiciel راح يمكنك انه دير كل شيء وماهوش م limité. Le fait انت تكبر هو يكبر معاك parce que هو très avancé. L'interface تاعو بزاف شابه، بزاف سهله، تخدم الواحد عنده expérience ولا ما عندوش expérience ما يهمش. Donc هذه هي، نتمنى يكون عجبكم l'introduction تاع la page de vente. نتلاقاو في vidéo prochaine ان شاء الله. السلام عليكم.